في هذه الحلقه غادي تشوفوا معايا تتمه قصه مولات الخبز. داكشي اللي حصلوها كدير كان كارثه، كانت صدمه للناس ديال الحومه ديالها ولاي واحد تياكل من الزنقه. من بعد ما وقع ليا مشكل في النهايه ديال الفيديو، ما تسجلش ليا في المونتاج وما ديتهاش فيه في المونتاج. بزاف ديال الناس بقاو كيسولوني راه التتمه ديال القصه ما كايناش التتمه ديال القصه، عفوا ما كاينش فيها الصوت. اليوم جيت ندير لكم التتمه ديالها في هذه الحلقه. بقاو معايا حتى النهايه حيت قصه معبره ومشوقه، ولا تفرجتي فيها غادي تاخذ الحيطه والحذر من بزاف ديال الناس اللي كيبيعوا اكل الشوارع واللي كيخدموا بلا ضميرهم. ما كنعممش، راه ماشي كلشي بحال كاين اللي كيخدم بضميره. السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كنتمنى تكون اموركم هانيه وكل شيء عندكم مزيان. اكيد شفتوا الفيديو اللي لحت لكم ديال مولات الخبز وداك الشيء اللي حصلوها كدير، اللي كانت صدمه وكارثه، كارثه بكل المقاييس. هذه القصه معبره فيها عبره باش تاخذ الحيطه والحذر من اكل الشوارع. لكن كنعاود نقولها الخوت وكنعاود نقولها، ما كنعممش، راه ماشي كلشي بحال راه كل وضميره. انا شخصيا كناكل ماكله الزنقه لكن من عند الناس اللي كنثيق فيهم. المهم اللي ما شافش الفيديو راه كاين، هو اخر فيديو كان قبل هذا، تفرج فيه هو الاول وعاد تجي تشوف التتمه اللي كان وقع ليا فيها واحد المشكل. مشى ليا الصوت ديالها ما سجلتوش في المونتاج، وسولوني الناس بزاف بغينا التتمه. ودابا جيت نقول لكم التتمه اشنو وقع. المهم غنقول لكم واحد الملخص ديال القصه من البدايه ديالها، ولكن كنفضل انك تتفرج فيها هي الاولى عاد تجي تكمل باش تفهم القصه علاش كدور. المهم من بعد ما هاد السيده بغات تعاون راسها وتعاون مهمتها اللي عندها كبيره، ما درت شنو دارت، فتحت واحد الفران ديال الخبز بات شي دهيب، فتحت واحد الكراج عندها لتحت الدار ودارت فيه فران ديال الخبز كتبيع الناس الخبز كترزق الله. لكن اللي غادي يوقع ان الخدمه كثرت عليها، خدمت معاها واحد الدريه. في النهار اللي قبل العيد الكبير صيفطت هذيك الدريه، قالت لها غادي اليوم غنخدموا بزاف غنضلوا سهرانين، قالت لها من بعد غتعطيني واحد 3 ايام بغيت باش نمشي نرتاح. دوزوا نهار العرفه ديال العيد لغد العيد، الخبز كيكون فقود، باعوا الخبز بزاف، سالوا الخدمه ديالهم. قالت لها خذي 3 ايام. لكن هذيك الدريه غدوز يومين وغادا تجي على غفله وغتدخل غيقتلها الفضول، حيت ما كانش كتخليها تدخل عندها في واحد البيت اللي كتكون فيه العجينه، حيت مولات المشروع اللي مرتها هي كبيره هي اللي كتعجن. دخلت عندها الدريه على غفله كتشدها متلبسه، دايره واحد المنظر اللي منظر خطير، منظر كارثي. صوروا الخوت السيده بقات مبهوضه فيها ما فهمت والو. هذيك المراه قصيره كتجمع الخبز وكتخلط دقيق بايد الموتى. تصور معايا بايد الموتى كتخلطو. شافتها بقات غير مصدومه. مولات المشروع قالت لها ستريني، قالت لها حتى انا ما تاذينيش وغادي نسترك. قالت لها راه عرفتك اشنو كديري القبول وهذه بايد الموتى. صافي قالت لها صافي سيري، قالت لها راه ما غاديش ناذيك وصافي ومشات. لكن الدريه من بعد ما جلست مع راسها ودازت مده اللي طويله بقى ضميرها كيأنبها، ما بغاش تبقى تخليها كتآذي الناس. وهي اقتلها الفضول، مشات عند البوليس، مشات عاودت لهم داك الشيء كامل. قالت لهم راه دخلت لقيتها كتخلط الدقيق بايد الموتى في واحد المنظر اللي غريب، منظر اللي صعيب. قالت لهم راه ما كانش كتخليني ندخل عندها البلاصه اللي كتعجن فيها، وانا قتلني الفضول، واكيد كنت عارفه ان غتكون كدير شي حاجه اللي ماشي تليه. وحصلتها وشفت اكيد ان الشرطه ملي سمعوا داك الشيء ما المهم خاصهم تيشدوا السيده متلبسه، حيت خير دليل هو انك تشد الواحد متلبس. خلاوها حتى النهار اللي غادا تكون متلبسه وعرفوا شنو كاين، مشاو ليها الخوت للدار ديالها على غفله، دخلوا للبيت اللي كتخلط فيه العجينه ديال الخبز باش تبيعها وكيحصلوها. وهاد المره في منظر اللي كثار من المنظر اللي شافت هذيك الدريه، واحد المنظر اللي بشع، منظر اللي غريب، منظر اللي شغنقول لك اللي بزاف. لقاو هذيك السيده كيف ما ولدتها امها النهار الاول، يعني ما لابسه والو، وكلها مكتوبه بالطلاسيم، طلاسيم ديال الشعوذه. البيت عامر غير بداكشي ديال الشعوذه وداير به الشمع شاعل. وحدها القصريه
عامره دقيق وليد ديال الموتى. شدوها من طبيعه الحال، هزوا دوك الادله وداوها معاهم. قالوا لها شنو هادشي شنو كديري؟ ما بقى عندها ما تخبي، كاينين الادله كاين كلشي. قالت لهم راه كندير القبول باش داكشي يتباع ليا ونبيع بزاف ونبيع كميه كبيره. وفعلا الخوت كانت كتبيع الخبز اكثر وحده كتبيعو بواحد الطريقه اللي غريبه ومشكوك في امرها. وتصور معايا بداو كيفتحوا معاها التحقيق، قالوا لها منين جبتي هاد الايد ديال الموتى، كيفاش كتجيبيهم، اشنو كاين، عاودي لنا شنو طاري. قالت لهم انا ماشي بوحدي، كاين واحد الحفار ديال القبوره اللي كل 3 ايام كيجيب لي ايد ديال الموتى اللي من طبيعه الحال خاصها تكون ميت اللي كيكون جديد، وانا كنخلصو هذه سنوات من نهار فتحت الفرن وانا خدامه معاه. قالت لهم السميه ديالو البلاصه ديالو فين كاين، مشاو جابوه حتى هو خداو معاه تحقيق. قال لهم هاد السيده كاين وكاين، ما بقى عندهم ما ينكر. قال لهم راه كتخلصني كل 3 ايام راه كنجيب لها ايد ديال ميت. وهي تحكمت بالسجن ودخلت للسجن ودوزت مده طويله، حيت هي اصلا كانت مرا كبيره تقريبا في عمرها شي 60 عام وماتت في السجن. وهذاك السيد حتى هو حكموه الحفار ديال القبوره وتشد في السجن. والناس ديال الحومه ديالها كيقولوا انهم بقاو كيدوزوا من حدا داك الكراج كيسمعوا القصريه بحال كتضرب مع الارض واصوات اللي غريبه، وكيسمعوا شي هضره اللي ما في شكل، يعني بقات هذيك البلاصه بحال مسكونه. واكيد ان البلاصه اللي كانت كتقام فيها الطقوس ديال الشعوذه وهذا الشيء راه اكيد انها غادا تكون ما مزياناش وغيبقى غتكون مملوكه زعما مسكونه كيف ما كنقولوا. وكانت هذه هي نهايه القصه، قصه للعبره، قصه للتوعيه. اولا الناس اللي كتبيع في الشارع، الناس اللي كتبيع في الشارع، حسب راسك اخويا ولا اختي انك كتطيب لوليداتك وكتبيع ليهم، كتبيع الناس بحال وليداتك، يعني غتبيع لهم شي حاجه نقيه، شي حاجه اللي زوينه. بحال في الدار دابا، في الدار واش وليداتك غادي طيب لهم شي حاجه اللي ماشي حتى اللي غتاديهم؟ لا. هذه اولا كتبقى مزيان مع ربي. ثانيا خاصك تحاول انك تفكر بواحد الطاقه الايجابيه. راك اللي توكلتي على الله وخرجتي واحد الكميه وما بعتيش بزاف، والنهار الاخر ما بعتيش بزاف، وبقيتي ديما كتوكل على الله وما كتاديش الناس، كون انك اكيد غادي تربح واحد النهار اللي كميه كبيره، وداك الشيء من عند الله، حيت تبعتي طريق الله. وما غتكونش نهايتك خايبه، نهايه ماساويه بحال النهايه ديال السيده. اكيد انك لا درتي شي حاجه خايبه تكون نهايتك بشعه، السجن، او لا حتى ما حصلتيش في الدنيا غتحصل مع ربي وغتكون نهايتك خايبه وديال بصح. هذا هو اللي كاين. المهم الخوت، هذه قصه للتوعيه، قصه للعبره، حيت بزاف ديال الناس كنلوح على هاد المواضيع كيبداو يقولوا لي راه اكل الشوارع. لا خوتي، انا كناكل في الشارع، كنعاود نقولها مره اخرى، من عند الناس اللي كنثيق فيهم، حيت ماشي كلشي بحال بحال. راه كاين اللي كيخدم بضميرو، كاين اللي كيخدم بضميرو اللي ما يقدرش يأذي بنادم، كتاكل من عنده الماكله وكتحس براسك راك بحال جالس في دارك. واش فهمتوني؟ بحال راك جالس في دارك. المهم هذه هي نهايه القصه، كنتمنى تبقاو حتى للنهايه، واللي وصل حتى لهنايا لايك كيف العاده، كومونتير، بارطاجي الفيديو مع صحابك باش تعم الفائده. واللي ما تفرجش في البدايه ديال القصه هذا كان غير مشكل وقع لي في الصوت، وما التتمه ما كانش فيها الصوت في الفيديو اللي قبل، رجع تفرج فيه باش تفهم القصه وتفهم علاش دايره، وجي شوف التتمه هنايا. وما فيها باس قلنا نقولوا نصائح ونهضروا شويه، نديسكوتيو معاكم شويه، وتهلاو ليا في راسكم. الى حلقه قادمه ان شاء الله.